هذا الدعاء من قاله قبل النوم غفر الله له ذنوبه كلها. هذا الدعاء كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوله عند نومه. فما هو؟ ردد هذه الكلمات واحفظها جيدا وانشرها بين أحبابك ولك الأجر. الدعاء هو عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يأوي إلى فراشه: أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 3 مرات غفر الله له ذنوبه، وإن كانت مثل زبد البحر، وإن كانت عدد ورق الشجر، وإن كانت عدد رمل عالج، وإن كانت عدد أيام الدنيا.